واش لا فامي كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. اليوم مشيت وصورت لكم بزاف ديال الحوايج زويونين بزاف. ما غاديش نحرق المفاجاه، راه موجدهم باقيين عندي في هذا، خبيتهم في لاكارت ميموار ديالي حتى شويه، ونحاول ان شاء الله نصايبهم ونحاول ندير ما بوتيت اكسبيريونس مع العرض الاولي ان شاء الله. Bon, qui se met à la première parce que pour mettre une vidéo sur YouTube, tu as trois choix. Soit la mettre en public, en public, il y a des qui le umum qui soit en privé, يعني كديرها في الخاص كتشوفها بوحدك باش يبان لك شي خطا تقدر تصلحها اولا ترجع عليها بزاف ودير تقاد الصوره المصغره سكون ابل لا مينياتور. سوا ديرها اون بروميير يعني العرض الاولي، وتما كيدخلوا عندك الناس باش كيتشارجيو معاك الى اخره. غطيت الفريخات الله يسمح لي منهم، تنسالي الفيديو ونحيد عليهم داك الغطاء اللي درت عليهم اي بورطون راه كيغوتوا. المهم جيت عندكم في هذا الفيديو باش نشكركم بزاف لحقاش وصلت ل 1000 ابوني. هذه تقريبا 3 ايام ولكن كنت عيان مع الخدمه، ما قدرتش ندير لكم فيديو. فريمون كنت عيان. انا فرحان اني وصلت، كونت عائله الفيه، عائله كتكون من 1010 ديال لي زابوني، ولينا فرحان بكم بزاف والله العظيم ما تصوروش الفرحه. حنت اي يوتيوبر واخا يكون معروف داز من هذه المرحله هذه، ملي كتوصل ل 1000 ابوني كتشجع باش توصل ل 10000، فهمتيني؟ ومورا 10000 كتبغي توصل جو سي با توصل حتى للمليون. كلشي ممكن عند الله سبحانه وتعالى. غطيتهم ما عرفتش كيسمعوا صوتي كيتفاعلوا معاه. المهم عندي عائله المليونيه، ما مفهومكم الله، غلطه زوينه. عندي عائله الفيه دونك 1000 ابوني اللي انا فرحان بها بزاف والله العظيم. وصراحه انا فرحان باسكو غتزيدوا تحفزوني من وصلت ل 1000 ابوني، غتزيدوا تحفزوني باش نعطي اكثر. وانا كيما وعدتكم قلت لكم ملي غتفعل القناه ديالي دابا ان شاء الله ما لا والو تفعل. انا دابا وصلت للشرط الاول ديال 1000 ابوني وباقي ليا السوايع. انا دابا ان شاء الله خدام عليهم، انا قريب نوصل ان شاء الله ل 4000 ساعه، يعني عطيت لاطاك للسوايع. ان شاء الله ملي غادي نوصل لهم غنفعل القناه ديالي للمراجعه، وملي غنفعل المراجعه ان شاء الله غادي نتسنى الجواب من يوتيوب. ولا تفعلت هي القناه ديالي تما غادي تشوفوا يوميات بدر الدين بيدرو ديال بصح، يعني غادي تشوفوا محتوى اكثر من رائع كنوعدكم به. وانا وعدتكم من النهار الاول بان القناه ديالي راه قناه غتكون محترمه. وانا كنفرح بزاف، انا عندي بزاف ديال المتتبعات كيدخلوا عندي الخاص وتيقول لي راه كندخلوا كنديروا لك لا فيديو ديالك كتشوف والله الا كاين بزاف ديال السيدات تيقول لي كنخلي ماما بابا كيشوفوها كيديروا كيكاستيو لا فيديو في التلفازه وكتفرج فيك لا فامي كامله. يعني علاش؟ حيت عارفين ان القناه ديالي محترمه، ما فيهاش تخسر الهضره، ما فيهاش التفاهه، ما فيهاش التبرهيش، ما فيها حتى شي حاجه. انا اصلا كنت عارفوني مزيان وتعرفوا لونطوراج ديالي كيفاش فين عايش ومع من الناس. غيقول لكم المهم انا ما غاش نشكر في راسي، مي جي بون ريبوتاسيون، انا انسان محترم راسو من غير بلا يوتيوب بلا والو. انا كنحشم من كلشي وما نقدرش ندير كما قلت لكم في الفيديو الاول في افتتاح قناتي على اليوتيوب. راه قلت لكم ني موناج ني مون اونتوراج ne me permet pas de faire des conneries. راه ما كيكونوش، ما عمر ما يكونوا لي كونغي. انا غادي ما يكونش تخربيق، ما يكونش شي حاجه اللي خايبه ولا فيها قله الاداب، حاشا ولله. ما ربوناش والدينا هذه القضيه. قناه ان شاء الله محترمه بزاف. وكلشي اي واحد يتفرج فيا على كيما يكون العمر ديالو صغير كبير يقدر يتفرج فيا. دابا ان شاء الله عاد غادي نبدا الصح. دابا ملي غنفعل القناه ديالي في هاد الايام ان شاء الله غنفعل المراجعه باش هذا غنفعل اليوتيوب المراجعه كيسميوها المراجعه. ملي غتقبل ليا غيجيني الكود ديال ادسنس، فهمتوني؟ خصني نربط بعدا القناه ديالي بجوجل ادسنس وادمون هذا ونفعل المراجعه. ولا تقبلت ليا ان شاء الله باذن الله راه غادي نفرح بزاف. غادي نهضر لكم ديك الساعه على المحتوى ديال بصح، حيت كاين الناس اللي طلبت منهم يدخلوا عندي وقال لي خصنا نعرفوا المحتوى. ديك المره ضراتني في قلبي ان ديجا كاين دي زامي ديالي كيقول لي تنشوفوا المحتوى هذه ما بغاش سبحان الله. يعني ناس برانيين وتفاعلوا معايا وتعاطفوا معايا، وكاين الناس اللي كتعرف كيقول لك تنشوف المحتوى. ضحكت زعما صراحه ضحكت. وماشي مشكل، انا من هذا المنبر كنقول لهم وقت ما جيتوا بغيتوا تشوفوا المحتوى مرحبا، راه غيكون محتوى زوين.
فهمتوني. الوغ تلقى مثلا انه ما كيعرفش بنادم ويجي يدير لي ابوني، ولكن انت كيعرفك تيقول لك تنشوف المحتوى. هما هادو الحوايج اللي كيضروا شي شويه في القلب، ولكن معليش الحمد لله هو انك ملي كدير قناه على اليوتيوب. المهم الاراء كتختلف، راه ماشي انا هاد الانسان اللي عجبته راه واحد اخر ما نقدر ما نعجبوش، واخا يكون المحتوى زوين. انا النهار الاول فاش بغيت نفتح القناه ديالي كانوا ناس عكزوني، قال لي شي اليوتيوب المغربي راه طايح، راه غير صحابات روتيني اليومي وصحابات الشوها هما اللي كيطلعوا. انا قلت لهم لا، انا كنشوف ناس ناجحين بلا هادشي، وانا هذا هو التحدي اللي داير مع راسي، ان تشالنج دايرو بيني وبين راسي. وتنقول المحتوى مول المحتوى نقي هو اللي كيدوم، هو اللي القناه ديالو كتقدر تطول. اما صحابات التفاهه والكذوب، انا دخلت ناس كنلقاهم كيكذبوا في لا مينياتور، تيديروا فضائح على حساب الاسره ديالهم والعائله ديالهم. بعض المرات كيضربوا لك في البصله السياسيه ديال المخ ديالك، وكتقول وهذا العنوان خطير وهذا السيد، خصوصا الا كنتي المهم هذا كتعرفوا ولا شي حاجه، كتقول بون انا خصني ندخل نشوف شنو كاين. ملي كتدخل لا فيديو كتلقاه تافه خاوي، ولكن هذا في حد ذاتها راه خطوره. لقاش ان الانسان الا كان تيكذب بزاف على المتتبعين ديالو راه يتبعوه في الحماق ديالو، غيتبعوا لي لا مينياتور ديالو، غيتبعوا العناوين ديالو، كتصيد كما تنقولوا كيصيد غريغر، كيطيح الشبكه، كيشوف العنوان كيجبد ليه بنادم. ولكن ملي كيدخل عندك الفيديو كيلقاه بعيد على داك العنوان اللي درتي، راه تيقوا بيا راه شحال ما غيدير دي زابوني وغيخرج بحالو، باسكو لا يصح الا الصحيح. وحنا جينا هنا باش نوضحوا الامور، امور واضحه. المهم انا قلت لكم رانا غادي مزيان في السوايع الحمد لله، دونك صافي راه سي بون بور موا، راه ما كاينش مشكل. عندي في 4000 ساعه ان شاء الله باذن الله، و 1000 مشترك ها هي كاينه. قبل ما ندفع القناه ديالي المراجعه غنحاول ان شاء الله ما ندفعش حتى نوصل ديك 1200. هذه كتسمى عمليه تثبيت 1000 مشترك، كيتثبت 1000 مشترك، حيت ما عمرك ما تدفع القناه ديالك ب 1000 مشترك و 4000 ساعه وتدفع المراجعه، حيت في ديك الوقيته ديال المراجعه يقدروا يطيحوا لك المشتركين، راه كينقصوا بحال الدولار كيطلع ويهبط، يقدروا ينقصوا لك المشتركين، يقدروا ينقصوا لك السوايع ويجيك الرفض. اللهم il faut vraiment sécuriser le maximum، يعني تتامن المسائل ديالك. من الحبذا انني نوصل لواحد 4500 ساعه ياك، هي المينيموم، وندير واحد 1200 1300 1500 علاش لا سهل فيها الله. عاد نفعل المراجعه ان شاء الله باذن الله، نقدر من هنا اسبوع ان شاء الله نفعل المراجعه، حنا في تيسير الله، حنا في تيسير الله. المهم كنقول لكم انا فرحان وفخور بكم انني كونت عائله، عندي عائله كتكون من 1010 ديال الاشخاص. المهم حنا نقولوا واحد 1000 ابوني، فهمتوني، 1.01 كتكتب عندي هي 1010 ديال المشتركين. انا فرحان بكم، فرحان بكم ma petite famille. Inch'Allah, notre famille va agrandir dans le futur, Inch'Allah. Espérons que 1K va devenir 10K, 100K, 1 million. Espérons. Tout est possible. حناش شنا ناس ما عندهم لا محتوى لا والو، واصلين بزاف. وانا ان شاء الله كنتسنى هاد القناه ديالي تفعل باش تولي عندي يولي عندي المنتدى، يطلقوا لي المنتدى ويطلقوا لي حتى اللايف. انا اللايف انا جو سوي كيلكان تري تيميد، ومن الناس نصحوني قال لي دير اللايف باش تساعد راسك في المشاهده وفي السوايع وتجمع الدولار الى اخره. دونك جو سوي اوبليجي باش ندير اللايف. وتما باش زوين اللايف، اللي عنده راسو عامر راه غيهضر، اللي عنده راسو خاوي راه ما عنده. انا نبغيكم جو كونت سور فو بور مو بومباردي دو كيسيون. ملي نكون داير لايف هجموا عليا في التعليقات بالاسئله، انا غنجاوبكم. شي ملي كتكون عندك واحد جي باسي ان لون باركور، فهمتوني، كيما قلت لكم في الحلقات السابقه. راه جي باسي 10 ans في لا جوندارمي رويال و 14 ans في لي سونترو دابيل. كاين الراس العامر، كاين الباكاج، كاين كلشي. غنهضر لكم على المذكرات ديالي، على الطرائف اللي وقعوا لي في الدرك الملكي، في لي سونتر دابيل، الطرائف طراو لي في حياتي. دونك بزاف كاين بزاف ما يتقال. وتما في اللايف انا ما غنسكتش لكم، دونك عندي راسي عامر، غنعاود لكم الطرائف، شي حوايج زويونين بزاف، ما غنحرقش المراحل. يعني كل حاجه غندير لها حلقه ديالها ان شاء الله باذن الله. انا متبع واحد خطه الطريق كما قلت لكم النهار الاول، قلت لكم راه غنشري دفتر على ودكم وغنقيد فيه خطه الطريق، فوي دو روت. لا فوي دو روت sur ce cahier là j'ai écrit, j'ai tracé mon chemin. فوالا باش غنبدا، باش ما نخدمش الياتوارمون، نبقى نجي ونهضر، فهمتي، داوي خاوي. كل مره ما بحال كندخل شي فيديوهات راه كيجيني الاشمئزاز، كتلقى ما نعرفت، خاصو يحط فيديو، خاصو يعمرو صافي. دونك انا كنحاول نجبد مواضيع الى اخره. كما قلت لكم الناس نصحوني، قالوا لي بون فوالا هضر دابا، اصلا لي فيديو ديالك راه كيجيبوا المشاهده، كيجيبوا لي زابوني، الحمد لله. ديك لا سبونطانيتي ديالي وداك الضحك ديالي وما فياش تصنع، كنهضر عادي. المهم رانا غادي مزيان. دونك ما تقول لي صنع ما غنحلش الباب باسكو انا ما كنحلش اصلا. دونك انا بالنسبه ليا جو سوي سبونطاني، كنهضر بطريقه عاديه جدا جدا جدا.
وبالنسبه ليا ملي ملي غتفعل ليا القناه ديالي ولا عندي الحق ندير لايف، وملي غادي ندير لايف ديك الساعات غادي نقدر نهضر على بزاف ديال الحوايج. كنعتذر لكم من الصونيت. دونك انا بلا هادو من الحوايج اللي ما كتكونش معول عليهم على بالك. انا داير المود افيون في البورطابل ديالي، وهنا دابا الصونيت كيصوني، انا ما غنحلش باسكو غنكمل لا فيديو ديالي. دونك قلت لكم شكرا بزاف على ال1000 مشترك اللي عطيتوني، كنشكركم بزاف. ميرسي بوكو على المشاهده. فرحت بزاف بان الناس داخلين عندي كيتفرجوا عندي هما والعائله ديالهم، هذه مساله فرحتني بزاف. دونك كنقول لكم شكرا وشكرا، وهادشي كيرجع الفضل من مور الله سبحانه وتعالى ليكم نتوما خوتي وخواتاتي اللي دعمتوني اكثر من الناس اللي كنعرف، الناس برانيين ولاو اهلي وصحابي. كاين بزاف الناس ما نقدرش نديفيلي هذا. ان شاء الله ملي نوصل شي عدد كبير غنحاول نديفيلي لي ميساج ديالهم، فهمتوني. غنحاول ندير في حلقه خاصه عليهم، وغنديفيلي لي ميساج الزويونين اللي جاوني من عندهم. كاين ناس من السويد، من فرنسا، من بلجيكا، من اسبانيا، من المغرب، من فهمتوني زعما صاو من الجزائر، وخصوصا الجزائريين. انا كان عندي ناس قلال بزاف من الجزائر، كنتمنى حتى هما يهجموا على القناه ديالي ويجيو عندي يازروني ويجيو عندي ويدخلوا العائله ديالي، يكونوا حتى هما في العائله ديالي ان شاء الله باذن الله. المهم انا راه ما سخيتش بكم، تنقول لكم خوتي وخواتاتي كنموت عليكم. ونسيت هي التحيه العسكريه ديالكم. والسلام عليكم.